السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم إخوتي خروج بعض الفراخ من العش. هاو عش فيه ربع فراخ، هاهم زوج، ثلاثة، وهاو لهيه الرابع، وكاين فرخ واحد اخر موش خوهم اللي كان وحده في عش فيه. هاو اخواتي لهيه المغطين بتاع الشوك ما يبانوش، اسمع نديوهم منا. هذا هام ثلاثة. وها من هنا زوج، ها هو واحد وهذاك من عش وحده. هاهم خرجوا الحمد لله يا ربي. وهذاك خرج البارح اللي لهيه، هاو قل من خاوته. هاو الإخوة، هاو هذا كبير الله يبارك. نتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع الإخوة، وربي إن شاء الله يبارك ويرزق كل مربين. هذا هو الإحساس اللي كل مربي يتمناه، وهذه هي كما نقولوها ثمرة التعب تاعو تاع موسم، هو أنه إن شاء الله يشوف فراخ هكذا ويفرح بهم. نتمنى الخير للجميع إن شاء الله، وربي يوفق جميع المربين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.